بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني هذه القصيدة. لا يقبل ولا يتحجب منه الأولون والآخرون بلا آفة ولا كدر في سيء ما أبدا. آمين. بسم الإله فين الأقدار يالله سفي البقاء به لي فيك يالله. بسم الإله فين الأقدار يالله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأطلق فيك يا الله. واجعتك اليوم يا رحمن مرتجيا فأوصي بما سمعت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي أن لا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سولا يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدست سريا يا قدوس مرتديا عني وحنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نصيب تيم منك يا الله. يا مؤمن في جناب الدر ما كدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن الإسهاد باسترائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبخي به السكين حسن يخلد للتكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لخاء كل الحداب الذي اخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رت الكل يا الله. يا خالق الخلق لخلق ما أسى أبدا بالبسر والصفي والردوان يا الله. يا باري الخلق خذ للنفع دون أسا وخذ لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلل للنبي بصرا وصورا لي دون المكر يا الله. غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسان بسكريا يا غفار يا الله. قهرت لي ربي أهدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله. وهبت لي منك زولا فاق مسألتي فلك سكريا يا وهاب يا الله. لي خدت أسمانك يا من له حمري فخدت لي الرزق يا رساق يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله. علمتني الخيب حتى صرت منتبعا أنت الحليم الذي علمت يا الله. خبرت يا خابد الأسواء وانصرفت لخير نحوك الأقدار يا الله. بسطت يا باسط الآمال لي بردا فاذكر مباسطة الدارين يا الله. خفضت يا خافد الأحداء لي ومدوا لخير نحوي بخفض منك يا الله. رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بلا انخفاض بفضل منك يا الله. أنت المحس الذي لا سمت حسته قلا وحزا وحبا فيك يا الله. أنت المسل الذي زلت لحجته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت السميع الذي ناجيته سمنا وبالمسرة لي خدجت يا الله. أنت البصير الذي لي قاد جملة ما لي اخترت دنيا وأخرى منك يا الله. حكمت يا أكم الباخي بكون يتا فوصي بما خاب من بصراك يا الله. عطلت يا حد أعدائي بخير لرخاء ولا درار ولي قد كنت يا الله. عطلت يا حد أعدائي بخير لخاء ولا درار ولي قد كنت يا الله. أنت اللطيف الذي لا تفتبي أبدا لطفا حجيبا يسيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي عاينت خبرته وخدت لي منك علم الخيب يا الله. أنت الحليم الذي سحسنت جملة من لم تردهم لي لخير الدهر يا الله. أنت الحزيم الذي بانت عزامته لي خدت فضلا عزيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي خدت مغفرة مع حيوب رديت عنك يا الله. أنت السكور الذي كل لديك ردا ولي سكرت جميع السعي يا الله. أنت السكور الذي كل لديك ردا ولي سكرت جميع السعي يا الله. أنت العلي الذي أحليتني أبدا بخير مكر ولي حللت يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخدت منك كبير الأجر يا الله. أنت العفيس الذي وجهت في أبد إلى سواي الحدى والدر يا الله. أنت المقيت الذي قلدت لي رخدا بلا حساب إلى الجنات يا الله. أنت الحسيب الذي قد اكتفيت به عن الحدى والأذى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخت جلالته
إلى سوان الحد الدارين يلاهم. أنت الكريم الذي خرخت لي كرما دنيا وأخرى مع التبصير يلاهم. أنت الرقيب الذي بان صيانته كليتي عن سوى رضوان يلاهم. أنت المجيب الذي انقادت بخير عنا إجابة منك لي لاخترت يلاهم. وإنك الواسع الباخي ولي أبدا وسعت توسعة بالحدق يلاهم. أنت الحكيم الذي أطلقتني لسوى ما سأني وما حوت السوء يلاهم. أنت الودود الذي انقادت مودته لي سرمدا بالرداء والخرب يلاهم. أنت المجيد الذي بانت مجادته أخذت لي منك مجدا فاخ يلاهم. وإنك الباحث المبخي بلا ضرر كفيتني جملة الأكدار يلاهم. أنت السعيد الذي انقادت سهادته لي باسترائك مني ساك يلاهم. يا حق لسهد بحق وامح جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يلاهم. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب يا سال الخلق يلاهم. أنت القوي الذي خويتني بردا في السر والجهر يا سال الأمر يلاهم. أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجه للمكروه يلاهم. أنت الولي الذي لا أبتخي بدلا به ولي كنت بالتأمين يلاهم. أنت العميد الذي وجهت لي نعما بلا خرور وخير المكر يلاهم. يا محصي الخلق والأسياء جملتها كفيتني در ما أحصيت يلاهم. يا مبدي الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب رديت عنك يلاهم. مهيد أحمد حود خدت لي كرما في كل سهر ويوم فيك يلاهم. مهي بخير عيات جدت لي أبدا فلك سكري بسف الحمر يلاهم. مميت خر سقط موتي للحدا ولهم مكاره سقط في الدارين يلاهم. يا حي عمدي وسكري مهردا معا مني يخص دون سخط منك يلاهم. قيوم خر خدت لي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يلاهم. أوصلت لي واجد الأسمان دون حنا لك الوجود الذي لي بان يلاهم. يا ماجد اجعلني الدارين محتليا بخير كبر وحجب الرب يلاهم. يا واحد اجعلني الدارين منفردا مع المنى بحسيس منك يلاهم. لك التجائي بما لاختير يا صمدي بسرا لجملة من أحببت يلاهم. أرضيت يا قادر المحصول مندفعا إلى سوانا لك التحميد يلاهم. رزقتني الحج طيا أنت مقتدر مع الجوار وصور فيك يلاهم. أنت المقدم قدمني هنا وغدا على كثير من الأخيار يلاهم. أنت المؤقر أسهبت الحدا ومدوا إلى سوانا محل خزيان يلاهم. وإنك الأول اجعلني هنا وغدا لسابخين بفضل منك يلاهم. يا آخر اجعلني الدار نسار تب وصفي حمري إلى الجنات يلاهم. يا ساحر سقني المامول مرتديا أني وأسحر بي القرآن يلاهم. يا باطن سقني الأسرار سامنا واجعل فؤادي صرف السكر يلاهم. أبلي بفضلك يا والي مواصلتي خير البرايا أمه واليت يلاهم. وإنك المتحالي سقعداك معا إلى سوى خصد در الدهر يلاهم. وسن وأطلح وأحقر دون مقصدة ولستجب دهوتي يا بر يلاهم. وسن وأطلق وأحتق دون مصدة ولستجب دهوتي يا بر يلاهم. علي تبت محو تسمب جملته تهرت كل يا تواب يلاهم. أنت الذي من حدى الإسلام منتخم ولانتخمت بما لاخترت يلاهم. أنت العفو الذي عني عفوت بلا إبخاء هيب حديت الكل يلاهم. أنت الرؤوف الذي عاينت رهفته ولا توجه للأحداء يلاهم. يا مالك الملك لي وسعت دون جوان في الملك والملكوت الدهر يلاهم. يا مالك الملك لي وسعت دون جوان في الملك والملكوت الدهر يلاهم. يا ذا الجلال وذا الإكرام هب لي ما لاخترت دنيا وأخرى منك يلاهم. قل لي يا مقسط المطلوب حيث أرى قلا وحبا مع الردوان يلاهم. يا جامع اجمح لي الأخراد مرتديا أني بكونك لي في الجمح يلاهم. أنت الغني الذي لا ينتمي غرد إليك هب لي ما أحتاج يلاهم. أغنيتني إنك المغني بلا سبب فسرمدا ليكم بالفضل يلاهم. أعطيتني إنك المهتي من الكرماء كفيتني جملة الأهداء يلاهم.
منحت يا مانع الأسواء من خبلي ولا توجه لي ما ساء يلاو منحت يا دار مني الدر في أبد ولا توجه للإدرار يلاو لخط في كل شيء نفعزي كرم يا نافحا لسوي الإيمان يلاو نورت يا نور كل سافيا أبدا كفيتني ظلم الأسياء يلاو نورت يا نور كل سافيا أبدا كفيتني ظلم الأسياء يلاو خرخت لي منك يا هادي عداية من خر صاحب المصطفى المختار يلاو أنت البديع الذي بانت بدائحه خط البدائح لي بالأجر يلاو ليس في عمري يا باخي بخير ردا ولتبقني بكتاب الله يلاو لخط جملة ما لاخترت من منن وراسة وارز الأموات يلاو أنت الرسيد الذي أرسلتني بردا في كل شيء مع التفسير يلاو أنت الصبور الذي وجهت لي سمنا وقد ذهبت بما آباه يلاو أنت الصبور الذي وجهت لي زمنا وقد ذهبت بما آباه يلاو أنت الصبور الذي وجهت لي سمنا وقد ذهبت بما آباه يلاو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.